باش كذي لبخ بالصالون. اها، وين دورها ولقاها؟ بصوص روبه يا قفاها، وين دورها؟ بس صعبة كانت وخريدك. لا ترسل. هلا عصافير راني. لا ما كافي، كل عصافير راني، عصافير راني. غير من وراك انت طلعت. لا. جعفر، من الاخير انت فايز، انت زعطوط وبعدك تباع سبيس. ما باع سبيستون. شو تباع؟ نيكلوديون. ما ادري. ايرلندا، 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 ايرلندا. بيبسي. سندباد. كابتن ماجد، كرة قدم المجرات، بي ان 10، سبونج بوب، كابتن ماجد، ماجد كابتن. طيب يا رجال، واحد يجاوب لا صدقك براس دعم عيونك والحسد. ابطال الكرة. جلندايزر، صدق؟ صح؟ شنو غير؟ عرفته. باتمان. باتمان. ضوء انقطع وسط المدينة. باتمان. قناص. موسيقى. قناص، همتارو. بس موسيقى امتارو. سمع. اكيد نسمع قابل نباوع. يلا حلو، احنا نظل نرقص. يعيش في يعيش. كلندايزر. جلاندايزر. اقف، لا لا. رندايزر. اقف، لا، اعرفه هذا بس ناسيه. شنو تغمز له؟ اعرفه بس ناسي. ايه قديم، وقف. ماوكلي، سندباد، عدنان ولينا. لا، بالصحراء. شنو انت؟ يروح كواكب اصلا. لا تأشر له. محمد علي، بي ان 10، تين بين، يابا انا ملحق على بي ان 10، ساسوكي. هذا الاصفر هيك، اي. هذا اللي يسمونه اهل الانمي والهاي. إيه. هجوم العمالقه، ساسوكي، ميزو. انا اعرف شكله. دراغون بول، صح. وين دورها؟ ابطال الديجيتال، حكي بيناتنا ايش راح الشغل، اقول لك ابطال الديجيتال. شو يسمونه؟ بس انا اتذكره. عدنان، كابتن ماجد. كابتن ماجد شنو؟ يا جاسم. انا أدري يا جاسم. عاد منو؟ قرب لي، كان يطلع بيه ساعة سيارات، هاي اللي مكتوب عليها 23 الحمراء، شو؟ لا. سيارات، اقف، سابق ولاحق. اجاوب، انا اجاوب. okay، تريد تجاوب انت؟ سهلة، هسه انا راح اخليك تفوز وانت تجاوب حبيبي. راح اعزف لك، يلا، ما راح اجاوب، راح اخليك. هذا ما ايرلندا، ما شو يسمونه، مو كونان. شوف الأغاني. يا معود، مثل ساند سان ساندي ساندبيل. عدنان ولينا. ساندبيل. جاسوسات. ايرلندا، هيك شيء. على سبيستون كان يطلع الظهر بعد الشتر، شنطك ساعة ب2، 2:30، ساعة ب2. ها بشر خذوك، لا لا والله بس فهمني حد. زروقة وسيارتك فانا اشتهيت الحديقة السرية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نور الزين. محقق كونان. ابطال الديجيتال. مبين مو يمي كرتون. شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ ابطال الديجيتال. ماوكلي، صح، بس بعد حرك ايش دخل القوانين؟ يقول القانون يسري في كل ايه مكان. حبيبي، هو ما هو ما هو طرق اللباس، وين القانون بالموضوع؟ والله. بابا بروفيل. لا. ذكي نبيل، عالم الأطفال عالم جميل. هو ليش عرف؟ لين هو طفل، هو عالم الاطفال، انا مو طفل. بالمحبة والامل لست ننتصر على مصاعدي بالعمل تت تت تت. مرة في حينا زارنا فيل ظريف برفق قال لنا ليس هنالك ما يخيف. انا واخي شغلها بشرفك. شغلها عليك الله والله. بس شغلها. لا. مال اليسا. توحشني. عيناه بالله، قناص هذا. والله عارق. اي قناص. قناص هذا، انت غلسك قناص. لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه. انت هذا عشاق الافلام كرتون؟ لا. باص المدرسة. بين شوق يجمعني لأراها أمي ذكرى لا أنسى. هاي فيلم الرسالة. على من قتل الحمزة، ابو حمزة. تقاتلون رجالا لا بلا سلاح. انا بس ادق. شنو هذا؟ يا ويل، هذا قرا اسمه وبعد ما يعرفه. تفضل. القناص بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل يبعد عن عينيه. قناص؟ قناص. لا، هذا المتحول الاخضر. ميزو. انا الاخضر. بلا ما شغله باتمان سوبرمان. شنو قال سوبرمان؟ طير طير طير. Okay، bye bye عسلاتي الحلوين، كانت وياكم لا راس الباكر. لا لا لا، ودنيا غلط الشمال. غلط غلط، سنعود بعد قليل. شنو احنا ما بيناتنا غايتنا، هاي احنا السوالف. غايتنا مو انا افوز على مصطفى ولا هاي، بس هو غايتنا شنو؟ نونسكم. غايتنا نونسكم. غايتنا انا افوز على مصطفى.